السلام عليكم. سنتحدث اليوم عن نسب الراية لأحاديث الهداية ومؤلفه. وهذا الكتاب من تأليف عبد الله بن يوسف الزالعي. كنية المؤلف هي أبو محمد ولقبه جمال الدين. لقد ولد المؤلف في زالع. زالع مدينة ساحلية في شمال غرب الصومال. الصومال دولة في أفريقيا. معنى لفظ الصومال وعاء مملوء بالحليب، وهي دولة ذات أغلبية مسلمة. عاصمتها مغديشو. لغاتها الرسمية العربية والصومالي. قد نشأ الحافظ الزالعي في بيئة علمية، واستفاد من المعلمين الكبار، ودرس جميع العلوم والفنون العربية ليتقن الفقه والحديث. كان الحافظ مولعا بقراءة الكتب وخاصة كتب الحديث، وبسبب هذا الشغف كتب نسب الراية لأحاديث الهداية. هذا الكتاب هو كتاب التخريج. وفي الهداية قدمت الأحاديث للاستشهاد. قد ذكر المؤلف أسناد هذه الأحاديث وشرحها في ضوء علم الجرح والتعديل. وهذا الكتاب يدل على خبرته في الحديث وعلوم الحديث وسعة علمه بمختلف المصادر. المؤلف لا يأخذ أي تحيز ديني في ذكر الحقيقة. كما تناول المؤلف الأحاديث المقدمة ضد موقف الحنفية في المسائل الخلافية. نعم، نجم المعرفة الساطع هذا قد اختفى إلى الأبد في عام 1360 من الميلاد. نعم، مع العلم أن زمن المؤلف بعد زمن النبي صلى الله عليه وسلم بحوالي 700 سنة. اسمح لناصر محمود، مع السلامة.